السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ان شاء الله النهارده هخلي لكم اللفت ده كده 3 كيلو. عايزه تجيبي اكتر مفيش مشكله، احنا هنقطعه كده من هنا. هتجيبي بقى اي مقاس اللي انت عايزاه، بس ما تكبريش عشان بيبقى شايخ. انا قطعت الحته دي كده، قطعت دي كده، واي حته قاسيه بقى يعني فيها شعر كده، في حته ناشفه خلاص تروحي اسمها. وعندنا دي قطعه دي بتاعت تديكي شكل كده وانتي بتقطعي. بسم الله الرحمن الرحيم. تقطعي كله مقاس واحد عشان يستووا مع بعض، تبقى بالشكل ده كده. كده ممكن تخليه طويل كده، تقسميه 2 كده، تقسميه 2 كده بالشكل ده او بالشكل ده زي ما انت عايز. التقطيعه دي بتبقى حسب ذوقك، كل واحده حسب ذوقها. بالشكل ده كده. اعمل لك واحده كمان اهي. هتسيبيها كده، هتسيبيها كده براحتك. انا كملت الكميه دي واكمل دول وارجع لكم. انا كده هحط ملح، هنحط 3 معالق يعني كبيره كده. بسم الله الرحمن الرحيم. وهنا برضو 3 معالق، يعني هنا 1.5 معلقة وهنا 1.5 معلقة خلاص. هنا نجيب حاجه نحط فيها عشان طبعا هينزل ميه. اولا نقلبه كده. بسم الله الرحمن الرحيم. نحطه، والتانيه برضو كده نقلبها ونسيبه كده ان شاء الله تاني يوم هينزل ميه، وبعد كده هقول لكم هنعمل فيه ايه. انا هنا كده ده تاني يوم بعد ما انا من بالليل كنت هحطها في الملح من بالليل. ودي الميه اللي طلعت، طبعا الميه دي كلها نصفيها كده وهتترمي طبعا، مش هنعمل بيها حاجه. هنا انا جبت بنجر وقطعته بالشكل ده كده، وعندي طبعا بطرمان كده احط فيه بنجر. بسم الله الرحمن الرحيم. ونحط فيه هنا انا عبيته في بطرمان، وادي البنجر من تحت. هنحط 1 معلقة واحدة بس ملح عشان احنا حاطين قبل كده 3 معالق. 1 معلقة واحدة بس كده. بسم الله. بعد كده نزود الميه. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو كانت ميه يعني يا دوبك دافيه كده تبقى كويس قوي. هنكمل برضو لحد ما يتملي لحد كده كويس. هنيجي هنا نغطيه. بسم الله. نقفله كويس ونرج
هنلاقي كده الميه اللون بتاع المخلل، لون البنجر. اعمل فيها كده خلاص. بعد كده نخليها كده هنخليها كده بقى يوم او يومين، يعني نخليها يوم. لو لقينا اللون خلاص كله بقى متوحد ونفس اللون خلاص كله بقى احمر، نعدي البطرمان، ويومين ان شاء الله كده وتاكلوا منه بالهنا والشفا. ولو عجبكم الفيديو يا ريت ما تنسوش لايك وشير وسبسكرايب وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد، وتشجعوني عشان انزلكم ان شاء الله حاجات جديده. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.